يلا بينا نعمل احلى طبق رز بلبن ووشه مكرمش زي ما انتوا شايفين كده، ومن غير ما هنضيف قشطه ولا اي حاجه. شايفين جمال؟ بمنتهى السهوله ومقادير بسيطه جدا. هتعمليه من اول مره هينجح معاكي. بس اهم حاجه امشي معايا على الخطوات. بصوا كريمي ازاي. وعلى فكره ده تاني يوم. شايفين قد ايه كريمي؟ ولا مجمد ولا سايب قوي ولا اي حاجه. وانا استعملت هنا علب بلاستيك عشان اديهم ايحاء ان انا جايباه من بره، وما يفرقش اي حاجه عن بتاع بره. يلا بينا على الوصفه. معايا هنا نص كوباية من الرز المصري مغسول. هحط عليه كوبايتين كبار من المية، وهسيبه يتسلق للآخر خالص. معايا هنا بقى معلقتين كبار هرميتين من النشا، وهحط عليهم نص كوباية من الحليب، وهقلب وهسيبهم على جنب. تمام. هيكون الرز استوى معايا واتسلق ويكمل سواه كامل. انا مش عايزه الرز هنا ني خالص، وتقريبا الميه اللي فيه اختفت. بصوا الرز استوى ازاي. يعني تدوسي على الحبايه تبقى زي الكريمه تحت ايدك. تمام. هنزل عليه بقى بلتر من الحليب. ده لتر من الحليب بارد، انا جايبه اللبن من عند اللبان. اللبن اللي هو بخيره اللي متنزعش خيره. بصراحه انا جربت اللبن اللي هو المعلب، ما بيطلعش الوش ده زي ما احنا عايزينه زي بره. ليه بقى؟ لان ما فيهوش كميه الدسم اللي بيبقى فيه اللبن السايب. بس اهم حاجه يكون من لبان، يكون الحليب بتاعه تقيل فيه قشطه كويسه. وهحط عليه كوبايه من السكر. السكر ده مظبوط للناس اللي بتحب السكر المظبوط. لو انتوا بتحبوا السكر ازيد كمان ممكن تزودي نص كوبايه. انا هسيب السكر هنا يدوب في اللبن. وطبعا كنت غليت الحليب ده لمده 10 دقايق. هنزل عليهم بقى ب3 معالق كبار من الكريم شانتيه. انا هدوبهم هنا في نص كوبايه من اللبن. انا بحب اضمن انه يكون داب كويس عشان ما ينزلش يكلكع معايا على اللبن. بس هقلب الخليط ده كله كويس قوي لحد ما احس ان الكريمه اختفت واندمجت كويس جدا. بجد دي تركه حلوه جدا وبتخلي الرز بلبن حلو حلو. دي الكريم شانتيه اللي هو المسكر العادي ده اللي هو في الاكياس. واحط خليط النشا وهقلب لمده دقيقتين. هنلاقي الخليط معايا ربط. انا مش عايزاه تقيل، هيبقى نوعا ما سايل لسه. بس ده مقدار النشا المظبوط للتر من الحليب. هطفي عليه دلوقتي وهبتدي اضيف الفانيليا لو انا بحبها. ممكن تحطي مستكة على فكرة. بس هدمج الفانيليا وانا هوريكم السمك اللي المفروض يبقى عليه. زي ما انتي شايفة كده، لا خفيف ولا تقيل. لو تقيل بعد ما هيبرد هيبقى سميك معاكي كده ومش كريمي، يبقى سايل شوية. بس هبتدي بقى اصبه في الاطباق بتاعتي وهو سخن كده عشان ما يعملش طبقة ويجمد. هبتدي احطه بقى في الاطباق. انا جبت الاطباق البلاستيك دي عشان احسسه، يعني احسسهم ان هما جايبينه من بره. تقدري باقل التكاليف على فكره تعملي حاجات حلوه. انا هسيبه بقى يبرد بره كده وهو مكشوف لحد ما يبرد خالص. وبعد كده هقفل الاطباق بتاعتي وادخله التلاجة. يستحسن يكون اتحط في التلاجة لمدة 6 ساعات على الأقل عشان يبتدي يعمل الوش ده. أنا سيبته بصراحة لحد تاني يوم الصبح كان بالمنظر ده معايا. الطبقة المكرمشة اللي فوق الوش دي يا جماعة من نسبة القشطة اللي بتبقى في الحليب. بصوا الجمال. بجد تقدريش توقفي، هتاخدي معلقة ومش هتقدري توقفي. بصوا كريمي ازاي وخفيف وسكره مظبوط جدا. حقيقي وصفة حلوة. انا هروح اكمل بقى الطبق يا جماعة. يلا باي باي.